السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدي ألعب معاكم لعبة الغيم الطائرة، يعني زي ما بقولوا لها والله من فنان. شوفوا قديش موصل. والله لعبة تسليكية بستك. كيف بمر منها؟ والله أنا فنان. طب يلا نلعب كمان 3 أيام. هاي ولدي، تشوفوا قديش بوصل مليونين. قصدي مليونين، بس مش مليونين، مش مليونين خلاص. يا حبيبي يلا ها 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 ها. كيف نساعد؟ فكنا منك الله يهديك. أيوة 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 مين؟ يه يلا يا حبيبي، هاي القمت الثاني. يلا وصل يا حبيبي. ورد الثقيام ولا ما يحسنون. ظلك العاب تجزق. وياش قلت لعبة الديناصور، حذفوها يا بجير. ما تسليك يا كيف من فنان وشو اسمه هاي وبينية هيك بمر من بينهم. الفن يا عمي فنان لو كذب. الفن يقد. انا ما قلتش، ما قلتش اني فنان اصلا. مين قال اني فنان اصلا؟ ترى بس بمزح يعني. انا ابدا مش فنان، ابدا مش فنان. جيت والله تخوفتش مش فنانة يا هبيلي. ايوه مر من بيناتهم. يلا يلا خسرنا. بصراحة والله زهقت، بس يلا جيم لعيونكم. مر مر يلا كزرك شباب. بدي اسكت شوي عشان اركز. ماشي. وضع التركيز اون. التركيز اون. خلص هاي اخر جيم جد. وضع التركيز اون. اهو. ان شاء الله عجبكم الفيديو. كان معاكم عمر وسلام.